hello, صباح الخير. j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne. اليوم فلوق جديد توجور في لي فلوق ديال رمضان. المهم j'espère que بدا كيعجبوكم هاد لي فلوق هادو et merci beaucoup pour les commentaires ديالكم et tout. راني كنقراهم كاملين وكندير لكم ان بتي كور كوم راني قريتهم. pour les gens اللي ما شافوش لي فيديو اللي دازو ديالي، دونك جو فوز انفيت تمشيو تشوفوهم في لاشين راه كاينين كاملين. وما تنساوش تبركوا على سابوني دونك باش تابوناو لاشين ويبقى يوصلكم الجديد ديال لي فيديو. بيان سور الا بركتوا على الجرس غتبقى توصلكم نوتيفيكاسيون فين ما نحط شي فيديو جديده غتطلع لكم كوم راني حطيتها باش تمشيو تفرجوا فيها. فوالا دونك الفلوق ديال اليوم دونك غيكون بحال لي فلوق اللي دازو. كدوزو معايا النهار كنشارك معكم هكايا دي بتيت غوسيت اللي كندير ساهلين. دايوغ جو سي كيعجبوكم بزاف لي غوسيت اللي كندير حيت كيكونوا ساهلين وبنانين. اي اليوم غادي ندير اون غوسيت ولا دو، ما عرفتش شحال ندير اكزاكتومون مي غادي ندير بعدا سكي سور سي غادي ندير واحد لاصوب كتعجبني بزاف. كانت كتصاوبها لي ماما فاش كنت كندير الريجيم العام اللي فات اي سي اون سوب بلافوان وكيكون فيها دجاج وخيزو. المهم كتكون بنينه بزاف بنينه بزاف. فريمون خاصكم ولا بدا تجربوها ولا بدا غتعجبكم بزاف. اي فوالا دونك هذا ما كان لقيتوني دابا جالسه كنت كنشوف شي لعيبات ديالي في الخدمه. ابري دابا جو بونس غادي نوض دابا الكوزين. شنو طرا شي كاميو دايز ولا شي حاجه. ابري دابا غادي نوض الكوزينه. الا بان لكم شي حاجه مغيره في حجباني راني درت لي غوتوش ديال الميكرو بليدين. دونك الناس اللي متبعيني في انستغرام يعرفوا كم راني درت الميكرو بليدين هادي واحد الشهر. والبارح كان عندي الرونديفو ديال لي غوتوش. دونك هاد الرونديفو زعما هاد لي غوتوش هادو مهمين بزاف حيت هما اللي كيساعدوا باش انه يخليو لك زعما الميكرو بليدين شاد لك بزاف. اي دايوغ بور لي انتريسي انا درتو عند كيزا براوز. انا نخلي لكم الكونت ديالها في صندوق الوصف. صراحه غزاله بزاف تري بروفيسيونيل، خدمتها واعره ما كتحسيش كاع بشنو كدير. زعما ما كتقصحي حتى شي حاجه يديها تري دوس. دونك عندي لكم اوسي ان كود برومو دونك بور الناس اللي انتريسي وباغيين يديروا الميكرو بليدين اي تو. راسي سور رونديفو. انا نخلي لكم تحت لو كونت ديالها انستغرام وهذا وديك الساعات نتوما تواصلوا معاها. وعندي لكم ان كود برومو كيبقى ب 2000 درهم. دونك كتبقى لا بريستاسيون ديال الميكرو بليدين بلس لا سيونس ديال لي روتوش ب 2000 درهم او ليو دو 2500. دونك انا نكتب لكم كلشي في صندوق الوصف وصافي. صراحه جادور لو ريزولطا. المهم دابا غادي تشوفوا لا فورم ديال الحجباني بعدا ولات زوينه. دابا جو سي با واش غيبانوا لكم مشعشعين بزاف ولا لا مي سي نورمال باسكو يلاه درتو و ابري 5 جوغ عاد كيبهاد داكشي وكيولي تري ناتوريل. دونك بيان سور غادي نشارك معكم لو ريزولطا فينال مي بغيتكم غير تشوفوا. كنشوف هنا وهنا باش نشوف زعما واش كيبان لكم ولا لا. عرفتي جادور سي تري ناتوريل و عرفتي فريمون زغبه عرفتي رقيق بزاف. زعما كيبان ناتوريل هكا فاش كتشوفوني اون فاس. ايوا صافي هذا ما كان. غادي نمشيو دابا نديرو شويه ديال البلبله لماما في الكوزينه ونشوفوها شنو كدير. بانت لي خدامه كتقرقب شي حاجه. جيت لقيت ماما غدير واحد اللعيبه بالبان دومي. دونك كناخذوا هكايا البان دومي. هنايا كتصايبوا لاصوص اللي بغيتو. هنا خلطتي ياك ساموراي مع شنو ماشي ورشا مع لا موطا. دونك خلطات هاد لاصوص هادي ساموراي مع الكاتشوب ومع لا موطار. ديك الساعات نتوما كديروا لي صوص اللي بغيتو. اي غادي نديروه بالهذا سميتو بالهوت دوغ. بالهوت دوغ. المهم انا نوريكم كي غدير. نورمالمون كتلويهم وكيتقلاو داكشي ولكن حنا غنديروه غير في الفران ماشي غنقليوه. شنو هكا كديريه بالهذاك بالدلاك. اوكي يلا وريني. نكحت هادشي باش يبان. ما كتحيديش له الجناب. دابا نحيد كومسا حتى كيتبزط مزيان.
دونك اون فوا كنحيدو لهم دوك الجنيبات كنديرو لاصوص، كندهنوهم بلاصوص، وكنديرو هاد الفرomاج هذا اللي كيكون هكايا اللي كنديرو في الساندويتش ايتو. دونك كنديرو هكا وكناخدو الهوت دوغ ديالنا هنا وكنلويوها هكايا بحال شي نيمه. برافو بنتي هذيك. بيان سور انت كلهم هرستيهم ولا درتهم واعرين. ومن بعد دوري وتكحزي من بعد كنديروهم هنايا. انت هادي اللي دايره فيلمي وسخ يدي. يلا هاك شدي يلا. هنا من بعد غادي نديروهم في البيض البيض درنا مع مليحه وبزار وشويه ديال الحليب لا شابلي، وغادي نحطوهم في المول ديال الفران. المهم نتوما تقدروا تقليوهم مي حنا ما بغيناش نقليوهم. اي فوالا دونك كيجيو بحال هكايا. غادي نخشيوهم في الفران، تقدروا تقليوهم الا بغيتو تقليوهم، حنا بغينا نديروهم في الفران. انسويت دابا غادي ندوزو لديك لاصوب ديال لافوان. دونك هنايا خدينا بصيله قطعناها هكا ديكاري، غادي نديرو معاها معلقه ديال معلقه ونص، المهم شويه ديال زيت البلديه ومليحه وزيره ياك. مليحه وزيره. وهنايا غادي تحتاجوا خيزو قريعه وشويه ديال البيض ديال الدجاج مع الثومه، وهنا شويه ديال الجنجبر سكينجبير. المهم انا ما كيعجبنيش، مي ماما قالت لك لا والو نديروه. مالكي سلام. زينه انت والله. دونك اول حاجه غادي نديرو هنا ديك البصيله غادي تشحر مع شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار، وعاد غادي نزيدو عليها الشيء الاخر. جيت نرتاح شويه، شكون اللي بحالي تا هو كنت يدير شويه شي حاجه في الكوزينه ويجي عاد يجلس شويه ويجي يدير شي حاجه ويجلس شويه. هذه حالتي. واش كنت بغيت نقول لكم؟ بغيت نهضر لكم على هاد ليكرون هذا. بزاف منكم سولوني عليه فاش كنت بينتو في شي فلوغ، مابقيتش عاقله اين فلوغ. قلتوا لي واش ما كيخليش هكايا بحال دايره ان ماسك على وجهك ولا هادي، ولا كيخلي ديك البيوضه با دو تو. عرفتي انا عجبني هادشي اللي عجبني فيه دايوغ، حيت فريمون داير بحال اون كريم هيدراتونط، ما كيبقاش كاع يبان. دايوغ راني دايره هنا دابا ما كيبانش كاع، فيه اس بي اف 50 راه زوين بزاف فريمون. الا بغيتو تاخذوه دونك الا بغيتو تاخذوه راه كاين في لي بارافارماسي، انا نكتب لكم سميتو هنايا. سينو ها هو عن قرب، دونك ها هو عن قرب، وغنخلي لكم سميتو في لابار دانفو الا بغيتو تاخذوه. اي صافي اون فوا كنزيدو كلشي الدجاج الخضره اي تو. دونك كنديروا الماء باش صافي كنمرقوها بيد ما يطيبوا. اي فوالا دونك هادو هما خرجوا من الفران، درنا عليهم شويه ديال المعدنوس وشويه ديال الفرomاج مزوجين. اي دونك دابا غادي نزيدو لافوان والكينوا. دونك لافوان هو هذا هو الشوفان، والكينوا كيكون هكايا في هاد البواطه كنشريوه من لي غروند سيرفاس. دونك فوالا هي فاش زدنا لافوان والكينوا كنخليوها كتطبخ، كتولي كتطبخ بحال هكا. ابخي غادي نزيدو عليها ندوروها بالمايزينا ولا ندوروها بلافوان. طحنوه وخلطوه بشويه ديال الميها وديروا واحد المعلقه مايزينا وتا زدت لافوان. دونك زيدوا لافوان ودوروها بمايزينا، ومن بعد كنديروا نص حامضه نطفيو عليها. نطفيو عليها نزيدو ماشي نص حامضه، لا غير معلقه كبيره صافي. نطفيو عليها معلقه كبيره ديال الحامض. نزيدو شويه الكزبور، بلاتي نزيدو الكزبور. كزبور مقطع رقيق صافي كتجي بنينه. صافي كطفيو عليها صافي هي موجوده. اي فوالا لا صوب كتجي بحال هكا، عرفتي فريمون كتجي بنينه بزاف. خاصكم ولا بدا تجربوها.